الله يحفظنا ويحفظكم. الحلقة ديالنا اليوم، جوج بنات تيقراو في واحد المدرسه، واحد الثانوية بجوج، تيقراو في واحد الثانوية بجوج، ووصلوا للقسم الاخير ما قبل البكالوريا. صحابات، بنات الدرب، هذه من الدرب هذه، تصاحبوا من صغرهم، ولاو des amis، ما بقاوش des camarades، غنقولها بالفرنساويه، ولا des amis، حيت كان ال camarade و ami. الانسان عنده بزاف ديال les camarades وبزاف وقلال بزاف les camarades وقلال les amis. l'ami intime، صاحبك اللي هو قريب لك. كل واحد عنده صاحب، عنده بزاف ديال الصحاب الاخرين. حنا ما عرفناش نترجموها بالعربيه. كاين واحد عنده الصحاب، عنده المعارف، غنقولوا المعارف، بزاف المعارف، ولكن عند الصحاب قلال. المعارف راهم بزاف، ولكن الصحاب تيكون قلال، تيكون واحد، تيكونوا جوج صحاب، تيكونوا شي 10 الصحاب. هاد جوج بنات ولاو صحابات وبنات الدرب. هذه تدخل لدار هذه وهذه تدخل لدار هذه، تعرف موت هذه وتعرف موت هذه، عايشين في تعايش بعضياتهم وسلم وسلام. الثانوية اللي تيقراو فيها، تيجي واحد خينا لتما، تيجي بواحد الطوموبيل à la mode، وهو زوين، وتيجي يوقف حدا المدرسة وتتسكى على الطوموبيل، وبعض المرات تيجي بواحد الموتور كبير. هاد الدري ولد عائله، ما تيعرفوه، شي وحدين تيعرفوه تما، تيجي لتما، عائلة معروفه، عائلة برجوازيه. الدري كان برجوازي، ماشي غني، برجوازي، لان كاين الفرق ما بين البرجوازيه والغنى، لان الواحد يقد يكون عنده فلوس، وقلتها واحد النهار، يقد يكون عنده فلوس، يكون غني، ولكن ما يقدش يكون برجوازي. البرجوازيه ثقافة خاصه، كما قال الحسن الثاني الله يرحمه، السلطان حسن الثاني الله يرحمه ويغفر له، الملك العظيم، قال واحد الكلمة واحد النهار، واحد الصحفي فرنساوي قال ليه: هضر لي على la bourgeoisie وعلى la pauvreté au Maroc. قال لي: ودي، on peut devenir riche mais on peut pas devenir bourgeois. يقد الواحد يكون غني، يقد يكون غني، ولكن ما يقدش يكون برجوازي. البرجوازيه موروثه في العائلات، تكون واحد العائلة برجوازيه عندهم الغنى ابا عن جد. هذا كان عائلة برجوازيه، اي ناس لاباس عليهم، ولكن تيجيو كما قلنا، تيجي هذا يقلب يتعارف مع شي بنت، تيهبط المستوى ديالنا، عندنا المدارس ديالنا. هذوك البنات اللي تيقلب عليهم هو تيبغيهم، كما قلت واحد النهار، هذوك بزاف وحدين تيبغيو يتعارفوا مع بنات، يتصاحبوا معاهم، يمشيو معاهم، يخرجوا بها، ولكن هي غير سيارة التعليم، غير باش يتعلم فيها، ونهار تيبغي يتزوج عاد تيتزوج بشي وحده من عائلته ولا شي وحده ليه. اما هذوك غير باش تمشي. ولكن البنات تيكونوا غالطين في هذه القضيه، تتقرا ثقافي، تظن بانه هذا غيتزوج بها. انت بنت واحد العائلة pauvre ولا متوسطه الدخل، عاديه، باك بسيط، وتتعرفي مع واحد لاباس عليه برجوازيه، تقولي غندخل ديك العائله. راه ما تدخليش اليوم ديك العائلة البرجوازيه، تيدخلوها بعضياتهم، دايرين واحد الاطار، يتزوجوا غير بعضياتهم هذوك. واخا البنت الا بغات تمشي، تمشي مع واحد بسيط بحالها، تما يمكن عندها امل في الزواج. ما تقرب لهذوك، هذوك غير سيارة التعليم، تيستعملوا كسياره التعليم. هذا كان تيجي تما وكان تيتعرف مع هذه وتخاصم مع هذه وتعرف مع هذه وتخاصم مع هذه، صار شوية تما بديك الطوموبيل، الكسيوات وكذا وكذا وكذا. وحده في هاد البنات اللي تنهضر عليهم، حنا غنسميو هاد البنات هادو سميات. دابا وليت بحال انا في سميات، تنسمي شي سميه تيكون سميتي عليا انا، تسميها سميه، تسميها سميه انا. واحدة صاحبة الزوجة ديالي سميتها نعيمة. نعيمة ساكنة معنا في العمارة، جارتنا وحبيبتنا، وديما عندنا في الدار وديما حنا عندهم في الدار. نعيمة تطلبني، قالت لي: عندك جبدني شنو تقول نعيمه. لا، قلت لها: نقول لكم نعيمه مرت الحاج عبد النبي. قالت لي: لا لا لا، ما جبدنيش كذا كذا، دابا غنجبدك غير ضحيه. قالت لي: لا، جبدك انت اللي قاتله. قالت لي: لا. المهم حنا تنبسطوا دابا، حنا مجمعين مقصرين. على اي، هذيك وحده من دوك البنات بجوج، غنسمي وحده فاطمة ونقول الاخرى عائشه، وحده فيهم بدات تتقرب من داك خينا من تيكونوا قدام باب المدرسه، تمشي حداها، تتذكر، تيشوف، تيتزوج، تنقال تقول بغيت نهضر معاك كذا كذا. باش واحد النهار قلت مسرح الجريمه. باب المؤسسات التعليميه، الباب ديال المؤسسات التعليميه. ودرت انا بعض الندوات، درتهم في بعض المدارس حره، درت عليهم مجانا وهضرت لهم على باب، وان شاء الله ما عنديش الوقت باش ندوز مدارس اخرى باش نهضر في واحد الموضوع اللي غنقول فيه بان الابواب ديال المؤسسات التعليميه، ابواب المدارس هي مسرح الجريمه. في الباب ديال المدرسة تيتعلموا، تيخرجوا مجرمين. في الباب المدرسة الواحد لا غيمشي للمدرسة يدخل، البنت اللي غتمشي تخرج من دارهم وتمشي للمدرسة تقول لها ما معاش داخله، تقول لها مع 9، تقول لها 9 قل القسم سير للمدرسه، و9 قل القسمين سير للمدرسه. ما توقفش قدام باب المدرسه. باب المدرسة تما تيجيو الولاد تينقوا مالين الموتورات، شي واحد تيبيع المخدرات، شي واحد تيبغي يصيد البنات، شي واحد، نهضروا صريحين. بهذيك الباب المدرسة البنت تمشي تدخل، الولد يمشي يدخل للمدرسة لداخل. هذوك بحال هاد الخيين هذا نهضروا عليه ما تياكلوش تما الا كانوا البنات يدخلوا يبعدوا، ولكن هادو كانوا تيوقفوا قدام باب المدرسة ويضحكوا ويلعبوا وكذا وكذا. هو عزل واحد فيهم، وحده فيهم، عزل ديك فاطمه، عزل فاطمة وتصاحب معاها، تصاحبت معاه دارتو خليله. الناس تيقول ما بقاش تقول تصاحب خراز، حنا عندنا ولادنا، ولكن كي غنديروا حنا؟ خذوا عافاك غير الجوهر ديال القضية اللي تنعاود انايا، بقاش تحاسبوني على الكلمات. هذه خيتي دار لنا خليله ديالو، نقولوا خليله ديالو، دارها وتصاحب معاها وتصاحبت معاه بلا خبر صاحبتها. هذيك صاحبتها هذيك بحال اختها، بقات تخرج معاه، تتخرج معاه، تتخرج معاه، تتخرج معاه، تتخرج معاه. واحد النهار بلا ما شعرات ديك فاطمة قالت لديك صاحبتها، قالت لها عيشه، قالت لها نعم، قالت لها بغيت نقول لك واحد القضيه، انا تصاحبت مع داك وسيم، هو سميتو وسيم، قالت لها تصاحبت معاه، راه كتب لي وعطاني واحد الرسالة ومن بعد تلاقيت انا وياه وكذا وكذا وبغاني ووليت تنبغي وخرجنا شي اربعة المرات وهو تيهضر معايا على الزواج، بغاني على الزواج، بغاني على المعقول. اخرى قالت لها ما عمرك قلتيها لي انايا، وهذا غيتزوج بك. قالت لها شوفي غيتزوج بيا، راه هضرت وكذا وهضر مع مو قدامي بالتليفون، هضر مع اختو قدامي بالتليفون وكذا وكذا. الاخرى سمعت هذيك الهضره، هذيك عيشه هو يطلع لها الدم. علاش طلع لها الدم؟ لان هي اولا زوينة على فاطمة وهي مغروره بديك الزين ديالها، وبقات تقول كيفاش مخليني انا ومشى لهاد خيتي وانا زوينة عليها، وانا تينقوا عليا تكون غادا معاها في الطريق وانا هما تيهضروا معايا وكاع ما تيديوها فيها، كاع ما تيحاشيوها فيها. بقى فيها الحال، بقات تتلوى من هنا لهنا وتجيب لها الاخبار، تقول لها قال لي مشينا لل pâtisserie انا وياه، دابا راه قال لي غيعلمني الطوموبيل، راه داني واحد البلاصة بقى تيعلمني، قال لي ديري ال permis ديالك. وبزاف اللي تيزرقوا مع ال permis ديالك، هاد البنات ديال اليوم permis ديالك بزاف يزدر فيها شي واحد تيقول لها ندير لك ال permis وندير لك هادي وندير لك هادي، تيعيشها في واحد الاحلام. الاخر تا هو قال الاخرى غنصاوب لك ال permis وغتبقاي تسوقي الطوموبيل، ما نكونش انا نخليها لك وكذا وكذا وكذا. الطوموبيل زوينه، والبنت طمعت وبقات تتعاود صاحبتها هذا الشيء هذا، تتعاود لها هذا الكلام. الاخرى اش دارت؟ هضرت مع الاخر واحد النهار، قالت لي بغيت نهضر معاك بيني وبينك. قال لها ايه. قالت لي ودير شي بلاصة نتلاقاو فيها. مشات تلاقات مع هذيك عيشه الراس في الراس. قالت لي قول لي يا خويا، هذه اللي مشيتي معاها وتصاحبتي معاها تعرفها مزيان، راه صاحبتي انا، راك بحال اختي هذيك. قال لها ايه. عارفه اش مدوزه هذيك؟ هذيك اش مدوزه؟ هذيك بعدا راه ماشي بنت، وراه تلصق فيك، وكانت لصقت في واحد الدري بقات تكذب عليه، وهذيك بعدا راه كانت تتكميك في قطعات وصل القوطه وعائلة دايرة وفاعله، وبقات تشارجي فيه تشارجي فيه تشارجي فيه عليها. قالت لها هادشي بيني وبينك، وانا وياك نتلاقاو نهضروا فوق ما بغيتي نعيط لي نتلاقاو نهضروا. انا خرج مع ديك الهضرة هذيك وبقى تيعامل ديك خيتي الاخرى، تيعاملها تيحس بها بحال مطوره وداخت عليه ومصبرت عليه وقلبات وكذا كذا، تيعاملها باحتياط، مابقاش يجي لهاد المواعيد بقى تيجي. والاخرى ولات تجي عند صاحبتها تقول لها اختي ما عرفت مالو، شكون يدوروا عليا، والله ولد الحرام خدام عليا، انا مشغول، بعدين منين بقاش تعيط لي في التليفون نكون خدام، نكون مع الوالد، نكون هذيك. قالت لها ما عرفتش شي واحد عمرو عليا اخرى. تقول لها والله اعلم اختي، شوفي انت لما تتعاودي. وبقات الاخرى معاها في اتصال، هذيك خيتي بقات معاها في اتصال، تتصل به ديك عيشه، تتصل به ولا تتلاقى معاها، هو يدير منها خليله، هو يتصاحب معاها، صاحب معاها، ما بقاش تمشي عند اخرى. الاخرى بقات تمشي معها مخبيه. تدخل هي ويا وتسالى هي ويا معايا زوينة وهذا وهذا، تقول لي ضرب على الاخرى. شوف، تيقول لها لا انا غادي ندير لها شي حيله، تقول شوف ما تمشيش عندها، قطع التليفون، دير بدل النمره، دير هادي دير هادي، قطع عليها. الاخرى تجي تشكي عليها، تقول لها قطع عليا والو، ولد الحرام ما بقاش يعيط عليا. تيقول الاخرى اش غديري به، اش غديري به، كاين غير هو داك راه بو بنات، راه معروف هذاك، ديك الطوموبيل تيدور زعما ولد البورجوازي، بعدي منه. تتبعدها منه، هي راه داتو ليها. واحد النهار par coïncidence جات عندها واحد البنت حتى هي تتقرا معاهم، قالت لها قولي لي فين وصلتي مع داك وسيم؟ عاودي لي الصراحه، راه بغيت نقول لك شي حاجه. قالت لي اختي تقريبا ما بقيتش تنهضر معاه، راه ولا ضارب عليا، ما بقى تيعيط ما هو، بقاش تيجي حتى المدرسة هنايا. قالت لها صاحبتك عايشه فين هي؟ قالت لها صاحبتي عايشه تشغلات، كل ما نعيط لها نقول لها تقول لي انا مشغوله، انا مشغوله، انا خارجه مع بنت خالتي، انا خارجه مع بنت عمتي. كل مرة طلعت لي في راسي. قالت لها شتي راه شفتها معاه، راه شفتها معاه وغدا معاه في الطوموبيل، وراه ولا تخرج معاه. قالت لها كيفاش؟ قالت لها راه شفتها معاه ولا تخرج معاه. انا نقول لك من هنايا وما شتيني ما شتك، راسك بحال ما اخبارك والو. قالت لها شوفي دير فيا واحد الخير، تقدري زعما انت تتصلي به تعاودي لي عليها، ما كانتش هي مع داك الدري عتبان، وما كانش مع داك الدري مصطفى، وكذا وكذا وطاطا طاطا، وباها مطلق امها، وهذه ما تقدريش تعاوديها ليه، لان ديك فاطمة عندها باها وديك عائشة ما عندهاش باها، باها مطلق امها بشاف حالته، ما بقاش عايشه هي وامها وواحد خوها، والاخرى عايشه مع باها ومع عائلتها. قالت لها واخا انا غنمشي. قالت لها هاك التليفون ديالو، قول لها انا واحد البنت حكا بغيت فاعلة خير. بكري كانت هاد فاعلة خير، ياك تعقلوا عليها. عرفتي فاش تيعطيوني هادشي حلو، تيعطوني موالين الدار شي حاجة حلوة، من تيكون غالمه تنشرب مرة مرة، من تيعطيوني شي حاجة حلوة تنبقى عليها، نبقى عليها تنكملها، واخا انا ممنوع عليا الحلاوة. قلت لك اسيدي، قلت لك لا، قلت لك اسيدي راه لك انا تنهضروا هاد الهضرة، تعرف لك الهضرة ديال بكري، تيبقى واحد يعاود تيقول لي ايه ايه، وخصكم دابا انتم تقول لي ويه. مشات هذيك خيتي دارت معاه rendez-vous، مشات عيطات لي بالتليفون، قالت لي واحد البنت انا فاعلة خير بغيت نتلاقى معاك. تلاقات معاه، قالت لي اسمح لي بغيت نهضر معاك. هذيك عيشه فين تعرفتي عليها؟ قال لا تعرفت معاها، تعرفت معاها. قالت لها عمرها عاودت لك على باها، باها مطلق امها، خو راهي واحد الشمكار وكذا وطاطا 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 وطاطا. بقات تعاود ليه رد بالك منها، وراه شفاره، راه سرقت واحد السيد، وراه كذا وراه طاطا وهذا وكذا. الاخر قال لها صافي هاد الهضرة تبقى بيناتنا، انا غنتصرف معاها. قالت له ما تغبرش عليا، مرة مرة اتصل بيا. وتبان لي بانه تا هاد خيتي باغية تخربق، هذيك كلفتها بمهمة ديال تمشي تشكم الاخرى، والاخرى قالت هذه المناسبة نتعارف معاه ونجمع معاهم بجوج، وهي تعارف معاه حتى هي، ولات مرة ما تتعيط عليه نشربوا شي قهوة، تجي تجي تبقى تعاودي على هذه ولا هذه، نديروا هذه وكذا كذا. القضية تفضحات، تفضحات بيناتهم كاملين، وحده عاقت بوحده، نوضوا واحد الصداع. هذيك الثالثة اللي عاد وسيطاتك صحيحه، جات هجماتك على ديك فاطمة وعائشة، انتوما وكذا ولا بغيت حاجة نخرج معكم في الجورنان، الله يعطيني معكم الحبس، انا نشوه كل شيء، انا كذا ما باغيكمش، ضارب عليكم ما تيحبكمش، داكم ودار ودار دار بكم اللي بغى، ورماكم ورماكم ما داش فيكم. وي قضية تفضحات. نهار تفضحات القضية وقعت ديك المدابزه بيناتهم، جاو البنات لديورهم، جاو البنات ديورهم، وحده فيهم ديك فاطمة اللي عندها باها وعندها كل شيء، مشات تتعاير ديك خيتي في الزنقة ديالهم في حومتهم تتعايرها، جات حدا دارهم بقات تعايرها، انت مشيتي وقلتي وقلتي وقلتي. تشادوا البنات بعضياتهم في الدرب، فاطمة مع عائشة تشادوا في دربهم، وهما تشادوا من الشعر بجوج، تشادوا شد لي ما شد ليك، خرجوا مواتهم، خرجوا مواتهم، او يا تبدا الكيره تما، اعطيني نعطيك، هادي تعطي لهادي، تعطي لهادي. خرج خو عائشة، هذا خرج تيجري، اش كاين ما كاين، وضرب مت فاطمة وينفخ لها عينيها اللي هي عندها راجلها. فارقوهم الناس، عيطوا للبوليس، ما عيطوا للبوليس، اخرى صفات في الارض، هذه كذا، هذا دخلوهم عباد الله، خلي تيجيو رجالهم، خلي تيجي خوها، خلي تيجي كذا، خلي تيجي خوها. فاطمة باها جا في العشيه، الحرب باقا نايضه. واش تيوقع؟ تيوقع بحال كيما كنا بكري حنايا، بكري كانوا تيدابزوا العيالات مع الصباح، تيدابزوا الرجال مع العشيه. بكري فاش كان باقا ديك الشنآن، ديك المدابزات ديال الحومات الشعبيه، كان تيدابزوا العيالات مع الصباح وتيتسناو رجالهم تيجيو مع العشيه. حنا الدار تبقى خاضي، ناري قرب يجي باه، ناري باه جا، شتو دخل بالموتور، راه ناري تتبان لك باه دخل، حنا سامرين، شاف باه خرج تيدق على الاخرين، تقول يا ربي يا ربي يدابزو، تعجبنا المدابزه. المدابزه فاش كنا صغار كانت تعجبو ديك المدابزه ديال الدرب، تيدابزو العيالات، تعجبو فيها، ما عارفين الاطوار ديالها، تيدابزو، تيتناتفو، تطيح وحده تيهزوها، تيديروا لها الحنه، تيدخلوها الدار مالت الريحه، تيجي الاخر، تيجي عاد تجي البوليس، تجي l'ambulance، كانت فراجه فيهم. كما قال لي واحد مول الطاكسي واحد النهار، واحد مول الطاكسي عيطنا عليه يدي واحد خينا كنا شديناه وجبناه في l'ARAF، غير l'ARAF، جبناه la permanence، هو مريض، من فضينا ما قلنا يسير، بقى تيرد وطاح في. قلنا لي واش تمشي في l'ambulance؟ قال لا خويا، مشي غير للدار. عيطنا على طاكسي، قلنا لي دي هذا، وانا قلت لك مول الطاكسي واسمح لينا كنت تنديرونجيكم. قال لي ديال الشيء فيه الخير، شتي المدابزه والضرب والجرح، واحد ضرب واحد، واحد هلك واحد، راه حنا موالين الطاكسيات عندنا فيه الربح، تنديو ال commissariat، تنديو مور السبيطار، تنجيبوها من السبيطار، تنديو. قال لك تنخدموا معاهم مزيان. هذاك الشيء كيما قلت لكم، جا بات هذيك بقى تيهجم على الاخرين، بقى تيعيرهم، تيسبهم، داك الشيء. هذيك خرجت ومشات عند خوها، امت عيشه اللي ما عندهاش الراجل، مشات عند خوها، خوها خياط، مشات عنده تتقول لها ويلي وما عندي رجال وما عندي رجال، وجاو تيعاير فيا وجا تيسب فيا وضرب لي ولدي وسب وكذا وكذا وكذا. الاخر الخياط هو يسد، قال لواحد الخدام عنده سدوا يلا معايا، هو يبقى غادي طاف طاف. مشى الخياط، هو يدق على الاخر ويخرج، قال لي كيفاش انت تهجم على المراة وهذه؟ انت راجل انت؟ قال لي انت راجل ما راجل؟ وبغيت شادو. هذاك بوات فاطمة صحيح راجل دومار، هذاك الخياط خياط، وقت تعرفوا الخياط اصحابي ما تيكون خياط ضعيف، حتى لما الخياطة ما عمريش انا شي خياط غليظ يقص بالمقص، تلقى الخياط رقيقين. ذاك الخياط مسكين ضعيف، مشى تيهجم على ذاك، مشى تيدابز مع هذاك، هذاك شدوه، بقى طيح الخياط وبقى تيعطيه هاك ما هاك. العيالات بداو يتكمشوا فوق ريوسهم، وا وا، والاخر تيصلخ فيه. هذاك المتعلم اللي جا مع الخياط بغى زعما يحمي المعلم ديالو، مشى قلب لقى واحد العصا ديال الشطابه، جا دار بها الاخر، طان ضربو راسو، الاخر يضرب راسو، دار لقى الاخر هو يشدو، حتى هو شدو بقى تيعطيه. طلق الخياط وشد الخدام، بقى تيصلخ في الخدام، الاخر عنده قود قود، الراجل عروبي تيعطيه. هذاك اش دار الخياط؟ مشى تيجري، دار مع الدور عند واحد الجزار، خطف ليه جنويه وجا تيجري بها، جا تيجري بالجنويه، جا عند اخر لقى باقي مشاد مع ذاك البروش، مع ذاك المتعلم ديالو، دار عندك دار هو يدير ليه الطرف، هو يضربو plein cœur، ضربو للقلب، ضربو القلب، طاح تما مات. او السلام، مات مع راساتو. جاو البوليس، شافوا الراجل ميت، اشنو وقع؟ شكون يضربوها؟ هو الاخر باقي تما تيدور، راه الجنويه فين حطها؟ راه فين حطها؟ تعرف، شدوا الجنويه هزوها. القزار تيقول ديالي، راه لي الجنويه ديالي، تقول لا ما تاخذ الجنويه حتى ال commissariat، انا ما داير والو اسيدي، انا الحط دخل عندي حتى المحل داخل راه كذا. شتي شحال وقعوا ديال المشاكل عشتهم ديال هاد الجنويه خداها القزار. هنا تنقول انا القزاره، تنحيي القزاره، تنقول انا القزاره دوك الماس وداك الشيء ما يكونش فوق، ما عمرو يكون محطوط قدامك، من تسالي بيه تحطو تما. كاين اللي تيحطو قدامه، تنشوف في السواق تيسالي وتيرميه تم وتيروص. شحال مرة تيروص شي حرب ولا شي مدابزه في السوق، تيمشي واحد تيخطف الجزار الموس، دار بهم فضيحه، هز الجزار مشى قتل به، دار شي مصيبه. الواحد يخدم بالموس ديالو ويطربو، كما تنقولوا بالدارجه، يطربوا لواحد الجهه. جزار خدمت، حطو في واحد الجهه، ما نخليش قدامي. يجي اي واحد عنده شي مشكل خارجي يجي يهز ليا موسي، يدير به شي مصيبة ولا شي حمق ولا شي حاجه. هذاك هزو الكزار من قدامه وداه وقتل به. البوليس داو داك السيد المستودع الاموات ميت، او بدا البحث في القضيه. جابوا شدوا داك اللي قتل، شدوا الدري اللي معاه، الخدام ديالو شدوه، ها الخدام كان تيضربها بالعصا. جابوا العيالات بجوج، جابوا البنات بجوج، بداو تيبحثوا مع البنات شنو سبب الصداع. بداو البنات، انا الاولى فاطمة تهضر، انا السيد خطبني، تعرف معايا وخطبني، ياك سيدي، جا هضر مع الوالده، خدامه تكذب، جا هضر مع الوالدة وخطبني وبغاني. مشات هادي تغرقني معاه، مشات سيدي تصاحبت معاه، قلت انا مشكل يبعد مني، صافي مشى الله يعاونها ويعاونو. من بعد جات واحد السيدة جات عندي قالت لي ودي راه تصاحب معاه، هي اللي قالتها ليا، راه تصاحب معاها ودار معاها وفعل معاها، ياك هاد السيدة هادي ولا حتى هي بغاتو. هذاك الشيء اللي عاودت لكم بقاو تيعاودوه، ولكن البوليس كاع ما تيهمهم هاد التخربيق هذا، كاع ما تيهمهم هاد الهضرة هادي. قال لي تصاحب معايا تصاحب معايا. البوليس يلاه اش داروا؟ اش تعميق البحث وبينوا المصطلح على حقها. جاو ديك البنت الثالثة جات قالت لا انا هذه قالت لي هذيك راه صاحب معاه ولا تبعد منه، راه بغى يخطبني، ومشيت عندها وقلت لها بعدي منه، وقلت لي شوف عافاك هذيك تخطبها وكذا كذا كذا، ولا حتى هي ممرطه، دخلت بيناتهم واسطه الشر، ولا حتى هي بغات تجمع مع ديك خينا ديه ولات ممرطه وجالسه معاهم. عيطوا على الامهات وثيق الاخبار، هما يعيطوا على الامهات ما تيهموناش، لان كلامهم راه هجموا عليا ما هجموا عليا، انا كاع صدقت عليا شدتني من شعري، داك الكذوب اللي تنعرفوا حنا دوك اللي تيدابزوا. هذه تقول انا غير دقيت على اخر، تقول لا انا بغيت نجر غير بنتي، انا اخرى نفتني كذا، هادشي ما تيهمش. جابوا الولد، هذه اللي زوينه، جابوا الولد، ذاك الولد جا يتصاحب مع هذه وتصاحب مع هذه. الولد جات مع عائلته، استدعوا البوليس، جا مع دارهم مبه، قال لي قول لنا واش كنتي مصاحب مع هذه وليتي مع هذه؟ وكان انا ما مصاحبش، انا تعرفوا محضر المدرسة تنسلم عليهم، تنوقف معاهم، وهذا هما بوحدهم مخاصمين، انا ما دخليش في هذا الشيء وكذا. لا انت قلتي شي وحده في هادو، قلتي لها فاطمة غنزوجك، قلتي هاد عائشة غنزوجك، اش غنتزوج بهم؟ انا خدام مع الوالد ديالي، انا باقي تنصوب المشاريع ديالي. خرجت امو تقول للبوليس، قالت لهم اسمعوا سيدي ولدي بعيد من هاد خياتنا هادو، انا ولدي راه عنده بنت خالته طبيبه، حنا غنخطبوها ليه ومتفق من الصغر باش يتزوج بها، اش بيننا وبين هاد الخياطة فين تنعرفهم، بغا يسقوا في ولدي. الدري هنا ما دخل حتى في حاجة، يلاه بين لهم بانه راه هادوك ما كان عندهم حتى علاقة، كان تيسلم عليهم وتيعرفهم كذا كذا، وبين مو بينت بان هما ماشي من هذا النوع اللي تزوجوا هاد البنات كما قلت لكم في الاول. اش بيننا وبينهم؟ كاينه بنت خالته غيتزوج بها وطبيبه، وحنا دخلنا في هاد الويلات هادو، هادشي كاع ما نخطبوهم، هاد النوع كاع ما نقربوا لهم، لانه كما قلت لكم هو كان هو تيقلب على سيارة التعليم، سيارة التعليم كما تنقول. دوك تنقول البنات دوك اللي تيوقفوا قدام باب الثانوية ولا قدام باب الجامعة، تتكسروا لكم الطوموبيل ديال ختو وخدام تيوشي تما وتيدور وكذا وكذا، اما كاين زواج، الزواج راه غيدير مع واحد خيتي اخرى، تي راه تيديك يبقى يهبطك ويطلعك ويديرك ويجلسك ويوقفك وكذا وكذا وكذا، وفي الاخر هو عنده فين يمشي، عنده فين يتزوج مع عائلته ولا اقارب ليه ولا شي وحده موظفة عندها الشال عالي ولا كذا ولا كذا. تحلم وحده باقا تتقرا، تتحلم صعب ما وين تزوج معاه، تتعاود شي وحده راه ولد عائلة وام عائلة وعندهم كذا وعندهم كذا، انت تخوري انت. كيما دار لهم هادو هزهم بجوج وطلقهم، قال لهم الله يعاونكم. هذيك ضاع عليها خوها، خالها خمها ضاع عليها، هذيك ضاع عليها باها تقتل. تقدموا للمحكمة، بدا البحث في المحكمة، دازوا عند قضية التحقيق، قضية التحقيق هو يعزل جوج، عزل الخياط القاتل وعزل الخدام ديالو بجوج، هذا نجرهم عندهم، عطاهم 15 عام، 15 عام ديال الحبس. الاخرين الحبس هادي عطاها بحال العيالات بجوج، عطاهم 3 شهور، 3 شهور موقوف التنفيذ sursis باش ما يعاودوش يدابزوا، موقوف التنفيذ. البنات عطاهم تا هما موقوف التنفيذ، اش غيعطيهم؟ هذه شهادة طبيه، هذه شهادة طبيه، داكشي كاع ما تيهم. داك ال mauvais voisinage تيتسمى سوء الجوار. داك سوء الجوار ما فيه والو. سوء الجوار اليوم راه خصكم تعرفوا هذه القضيه. سوء الجوار، ديك مخاصمة مع الجيران، القضاة عندهم الحل ديالهم، عندهم مجتهدين في هذه القضية هذه. سوء الجوار، جار مع الجار، اعطيني يعطيك، اعطيني يعطيك، ضربني هذا، جو سبني، دفل عليا، تيجيهم عقوبه بجوج تيسوقوهم. لان الجار تيكون خايب، تيجلس حدا حتى الجار اللي حداه الاخر خايب. خاص واحد واخا يكون جارو خايب يكون هو مزيان. جارك خايب كنت مزيان، ماشي هو خايب تخيم معاه، تولي في المستوى ديالو. حتى المحكمة تردك في المستوى ديالو، تشحطوكم بجوج متى تجيو قدامهم. هذاك العيالات، ذاك العقوبات التافهة ما همناش، ولكن همنا العقوبة اللي خدا الخياط وخدا الخدام 15 عام، 15 عام. ذاك المسكين الخدام تابعو من اللور، هز عصا ديال الشطابه عطاه طف، ها حتى هو داخل. تحاموا عليه بجوج، يتسموا تحاموا عليه بجوج، ما ظلمتهمش المحكمه، وتهلاو فيهم في الحبس 17 15 عام. ها هما جوج عائلات كلاو العصا. هذيك اللي كانت تقول اولي انا بلا رجال، مشى لها الراجل اللي بقى لها هو الخياط خوها اللي نسمى راجل. هذيك اللي تتقول هذاك الدري اللي ضرب المراة نفخ لها عينيها، خدتها هو غير sursis، لانه يكفى انه وسط المدابزه ضربها بالانكار، انا ما ضربتهاش، ما ضربتهاش، ماشي انا، راه تضرب وفلان تضرب، اخرى هز عصا، اخرى هز عصا، ولا خدا sursis وخرج. ولكن ما تنساوش بان sursis مثلا، sursis عقوبه موقوفة التنفيذ، تتسجل في ال casier، في السوابق تتسجل. بالنسبة لدوك البنات تيقراو، بالنسبة لديك خينا تيقراو ولا هذا تتسجل، ولا شمكار ولا براس تتسجل. نهار يبغي يتقدم امتحانات ولا يتقدم شي حاجة ولا يتقدم شي مباريات، تطلع ليه هذيك، تقول سي الله يعاوننا يعاونك. بحال دوك البنات دابا غير بداك ال sursis اللي خداو، الله يعاوننا يعاونك، لان الامتحان اللي غنوظفوا في واحد الوظيفة عموميه غادي ناخذوا 25000، غادي يتقدموا 25000 ديال المرشحين وغادي ياخذوا هما مثلا 1000، ولا تاخذوك 1000 نقيه، ما عنده سابقه، ما عنده هادي، عمره ما هذا، ماشي صاحبك السابقة تمشي للمحكمة وتمشي للحبس وتمشي لهادي، غير تيدا لك محضر بدات عندك سابقه. شوف كلشي ضاع لي مستقبل في القضية هذه، لا البنات لا مواتهم لا كذا، على التخربيق ديال باب المدرسه، ديال الصاحب ما الصاحب، كذا ما كذا، طاحت فيها روح ومشاو 15 عام ديال الحبس. هاد الكلام اللي تنقول دابا راه تنلمح البنات، تنلمح البنات، ترمي لهم هاد الهضرة هادي. تنقول على ابواب المؤسسة التعليمية مسرح للجريمه، وربما نعاود شي قصة شي مرة على ابواب بالنسبة للاولاد ديال داك اللي في باب المدرسة يتعلم كويرو، باب المدرسة يبقى واحد يبيع ليه الحشيش، باب المدرسة يبقى يوقف مع دوك اللي واشمين هنا، باب المدرسة وغادي هو تيقرا ودي مع ديك بيتبول، ولا غادي بديك قدام زعما قدام البنات، تيولي الكلب صيدو في affaire، تيولي غادي بيه الحبس. نتمنى من الله هذه الرسالة توصل. سنة سعيده، سنة سعيده، ونتمنى من الله تفهموا، تستنتجوا شي حاجة من هذا الشيء وتكون شي افاده من هذا الشيء هذا، surtout كما قلنا البنات، شوفوا هادو كيوقع لهم. ونعاود نقول لكم سنة سعيده، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.